Flip, flop. Make it good. افوات ناقشوا افوات، ذاكروا افوات. ما فيها باس. افوات. افوات. À voix haute. افوات افوات. افوات. À voix haute. قولوا معنا. افوات. Tout le monde à voix haute. نفكروا. À voix haute. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم خليل ومرحبا بكم في بودكاست فينا نتبادلوا افكار à voix haute. كنتناقشوا في مواضيع مختلفة في مجالات متعددة وبكل عفوية. اليوم معي الصديقة ديالي، مرحبا بك وتشرفت بالحضور ديالك في هذا l'épisode. السلام عليكم، كيشرفني الحضور ديالي معكم في هذه الحلقة. مرحبا. ومستعدة للأسئلة اللي غادي نطرحوا ليها في هذا الحوار. مرحبا. عنوان الحلقة يكون هو واش ال fast food ولا الماكلة د الزنقة en général قدات على الماكلة ديال الدار. انا كيبان ليا مور هاد السؤال صراع البطل ديالو تاكوس وكسكسو، بيتزا والطاجين، وبلا ما نحسو aussi بدينا يمكن بحال كنفقدو شي حوايج اعمق من الماكلة في حد ذاتها. الصديقة ديالي، باش نعطيك الكلمة ونبداو الحوار ديالنا، عندي ليك سؤال. نبداو بشنو مثلا فاش كنهضر على الماكلة ديال الدار، شنو كتمثل بالنسبة ليك الماكلة ديال الدار؟ اولا بالنسبة لي الماكلة ديال الدار من ناحية ديال l'hygiène كنطيبها على يدي، donc عارفه شنو غناكل، كناكل وانا مرتاحة. ومن ناحية ديال حتى الجيب، تتكون الميزانية ديال الماكلة كتخدا خضيره وداك الشيء كتقام عليك ارخص، يعني كتربح صحتك وجيبك. فهمتك ومتفق معك. داكشي علاش بغيت نسولك، الا كان مثلا كما قلتي الماكلة ديال الدار كتاكل ماكله صحية اولا، ثانيا كتقتصد على جيبك، علاش هاد الجيل ديال اليوم ولا نقول en général ولينا كنطيبوا اقل في ديورنا؟ علاش؟ جيل السرعة، بنادم خدام، donc ما كيلقاش بنادم الوقت فين يطيب. كيقول عندي مثلا ساعة ديال pause déj، au lieu انني غنمشي عاد نبدا نطيب، هذا كيربح الوقت، كياخذ emporter، كياكل sur place، كيربح الوقت. ولكن بالنسبة للفلوس كتبقى عاوتاني ça coûte plus cher. الا باش نوضحوا اكثر، donc دابا السرعة ولا الخدمة انت كتفسري باللي هي وحده من الاسباب اللي خلات ان بنادم ولا وحده من الاسباب، من غير على الخدمة. بعض المرات بنادم ما كتكونش عنده الكانه ديال انه يطيب. كاينه ديك la facilité ديال انه يمشي ياخذ ماكله واجدة على انه يطيب. فهمتك. ماكله متاحة. متفق معك. واش ما كتظنيش ان الجيل ديالنا بحال بدينا كنفقدوا شي شوية داك الطعم الحقيقي ديال داك الاطباق المغربية؟ متفقه معك من هاد الناحية. وشنو السبب؟ حيتاش ما بقاش العائلة كتجمع بحال شحال هادي. وقيله الامهات شحال هادي كانوا كيعلموا بنيتات ديالهم كيفاش يطيبوا ماكله تقليدية، هاك كسكسو، هاد الرفيسه. دابا بحال هاد الاكلات ما بقاتش الجماعة باش يطيبوها. بحال هاد الاكلات بالضبط كيبغيو الجماعة. فهمتك. بنادم كيعجز انه يطيبها في الدار ويتجمع عليها، كيقول il vaut mieux انني ناخذها emporter، ça coûte moins cher. بحال مثلا طبق ديال الكسكس، باش طيبو خاص وليمة ديال مثلا 5 ديال الافراد ديال العائلة، هذا ما يمكنش طيبو لشخص واحد. يعني الا طيبتيه في الدار غيكون واحد التبذير، غطيبو غادي يبقى. فهمتك. كتضيع الوقت وكتضيع حتى الماكلة. كيفكروا هكا الناس. انا كنظن بالنسبة ليا. كيقول اللهم نكومونديه وناخذو على برا ونتكايس على الجيب ديالي، وحتى الوقت كتربح الوقت. دابا هضرتي على واحد جوج د الحوايج اللي جاوني intéressantes. هو هضرتي على كسكسو وهضرتي على الجمعيه، ياك؟ الجماعه. الجماعه. Oui. واش كتجيك عادية نكومونديو بلا ما نسميو التطبيقات، نكومونديو من شي تطبيق مثلا شي طبق مغربي بحال كسكسو، واش كتجيك انت عاديه؟ انا شخصيا كتجيني شوية في شكل، ولكن نسولك انت. كتجينا كاملين في شكل كسكسو والطاجين وداكشي، مولفين حنا كنطيبوهم في الدار، يعني واخا تاكلوهم في الزنقة عمرك ما غادي تاخذ داك المذاق ديال الجماعه، ديال ماماك، ديال الجدة ديالك وانتم مجموعين، كيبقى الحلاوة ديالو في الجماعه. ولكن الا ما عندكش le choix، مثلا شحال من واحد بعيد على العائلة ديالو، مغرب، وليدات مثلا ما كيعرفوش يطيبوا وهما موحشين، ils ont pas le choix. داكشي هذيك l'application كتفاسيليتي ليهم la tâche انهم ياكلوه بهاد الطريقه، بهاد l'application. نتفق معك، ولكن ماشي 100%، حيت في هضرتك على حساب ما فهمت هو داك ال fast food ولا داك la rapidité خلاتنا بحال كنديتاشاو من واحد الثقافة ديالنا اللي داك الاطباق المغربيه، يمكن حتى حنا تنقولوا Tout à fait raison. فهمتي، تنقولوا راه هكا يمكن حيت ولفنا بهم، المرقه، كسكسو، الرفيسه كما قلتي، الماكلة ديال الدار تنفهموا بالقيمة ديالها une fois تنفقدوها، فاش كيما قلتي تيمشي مثلا واحد التلميذ ما تيبقاش مع دارهم، كيمشي يسافر باش يقرا، باش يخدم، وكيلقى ما عندوش واحد الثقافة ديال مثلا الكوزينه. وهذا في حد ذاته سؤال نرجعوا له بلاتي شوية ديال. مرحبا. Donc واش نقدروا نجوستيفيو ان داك le fait باننا ما بقيناش شادين في داك الثقافة ديالنا، في داك الطياب ديالنا كمغاربه، واش داك السرعة خدات le dessus على التقاليد ديالنا ولا شنو بالك انت؟ ماشي خدات. دابا شحال هادي ما كانش les réseaux sociaux، ما كانش هاد la facilité ديال بنادم يدخل ويكوموندي، ما كانش عندك le choix، يا غتاكل يا ما غتاكلش. Donc بنادم il se sent obligé انه يطيب. دابا ولا كاين عندك هذيك الفرصة ديال انك تكوموندي وبالثمن اللي فهمتي في متناول الجميع وتاخذو sur place، غادي تربح الوقت. يعني مثلا الا طيبتي كسكسو، نرجعوا للكسكسو، الا طيبتي الكسكسو، كسكسو كياخذ واحد على الاقل واحد 45 دقيقة غير ديال الطياب، هادشي بلا تنقيات الخضرة بلا والو. هادي غير ديال الطياب كياخذ يعني environ une heure et demie ديال ال travail ديالو. غتمشي تكومونديه في l'application، غيوصلك من بعد 20 دقيقه، كتربح الوقت. ولكن وهذا هو السؤال ديالي اللي قلت قبيلة نرجعوا له، شنو بالنسبة ليك الفرق ما بين كسكسو مثلا livré، ياك، à emporter، مع كسكسو مصاوب بالشهيوه؟ شنو الفرق بالنسبة ليك؟ بالنسبة ليا انايا كسكسو غادي نطيبو في الدار، انا ما غاديش نبغي نضر راسي، donc نكون اكيدة نقي الخضرة ويكون داكشي نقي. فهمتك، ولكن اسمحي لي نقاطعك في هاد النقطة هذه باش ما نبقاوش حاصلين في كسكسو. كسكسو غنفهمك باللي راه الا بغيتي خص الجمعية نقدروا ندوزوها. من غير على الجمعيه. نهضروا على المرقه مثلا، المرقه، نهضروا على داك الشيء اللي مولفينه حنا كمغاربه. الاطباق كثيرة ومتعدده، ما نساليوش، ولكن داك الاطباق هذيك، واش تاكوس، واش بيتزا، واش هاد اللعيبه، البرجر هكذا، واش هيغومبلاسيو؟ ولا مثلا الا جينا نشوفهم دابا واحد ل10 سنين par exemple، واش مازال ناكلوا الماكلة ديال الدار في الدار ولا نبقاو ناكلوها في الريستويات؟ واش فهمتي السؤال ديالي؟ فهمت. على حساب الوقيته، فهمتي؟ مثلا كيكون عندك الوقت خاوي راه غادي طيب في الدار. ملي ما كيكونش عندك، ما يمكنش، انت ما عندكش الوقت وغادي ت libérer وقت، مثلا ساعة يمكن لك تخدم فيها، غادي دير pause وغادي تمشي تبدا طيب. نهضروا عليك انت. Oui. مثلا بالنسبة لك انت كشخص خدام، ما عندكش الوقت، عندك ساعة مثلا ديال pause. هذيك الساعة يمكن لك طيب فيها؟ ما طيبش في داك الساعه. ولكن زعما كترجع fatigué في العشية غادي طيب. الا هضرنا على la discipline، هاي خصك طيب، هاي خصك ت libérer واحد الوقيته باش ديرها، ياك؟ نقدر ما نكونش انا هو المثال المناسب في هذه الحالات، ولكن زعما الصحيح في الامر هو مثلا عندك لغد ليه ساعة ديال pause déj، يمكن لك في ذاك الوقت اللي تكون كتصوب العشاء مثلا تقاد العشاء ديالك ودير بحساب الغدا. مثلا تغدا، ماشي ضروري تاكل شي حاجة مختلفه. مثلا تقول لي غنطيب ما عرفتش الكفتة وتقول لي لا، غدا بغيت في الغدا ناكل نوغيتس مثلا. تقدر داك الكفتة اللي كليتيها اليوم تاكلها اليوم وغدا. متفقه معك. يعني انا تنقول بالنسبة ليا ما كاينش شي حجه. خاصنا غير ننظموا الوقت ديالنا اللي فهمت. انا هذا الراي ديالي. متفقه معك في الراي ديالك. بلا ما نهضروا زعما على الجانب المادي، حيت حتى الحياة في المغرب غدا وكتغلى بزاف، العوامل خلاو ان des fois يقدر مثلا واحد le plat اللي تاكلو في الزنقة يتقام عليك يمكن ب la même chose que الا كنتي طيبو في داركم. اللي كيختلف انا في الراي ديالي هو داك بالشهيوه اللي قلت لك قبيله، هو quand tu prends le temps انك كتصوب داكشي بيديك. كتحس براسك درتي واحد l'activité. هاد l'activité علاش مثلا نقول فهاد حنا كشباب ما بقاتش هاد l'activité، كتجي بحال معيوره. مثلا كتقول لشي مراة par exemple الكوزينه، ولا بلاتي نسولك قبل ما ندوزو لهادي، واش كتظن باللي هي العيالات اللي عندهم هاد المسؤولية هادي ديال يحافظوا على نقول التقاليد المطبخيه، ما عرفتش واش كيقولوها بهاد الطريقه، mais ديال المطبخ المغربي؟ احنا عارفين كاملين باللي les grands chefs c'est des hommes، c'est pas des femmes. متفق معك. يعني ما كاينش في الطبخ، ما فيهش لا راجل لا مراه. واش انت كتعشق الطبخ؟ صحيح، c'est une passion. C'est une passion، متفقه معك. خاصنا بجوج بينا، يعني عيالات ورجال، بجوج بينا نتحدوا ونحافظوا على ديك التقاليد والاكلات المغربية التقليدية ديالنا. صحيح، الا بغينا justement هاد الشباب ديال اليوم نحببوه في الاكل المغربي، شنو هما الطرق اللي بالنسبة ليك تظن باش بحال توعيه، ما نقولش توعيه mais يلمس داك l'importance ديال واحد التقاليد راه حنا غاديين تنفقدوها بشوية بشوية بلا ما نعيقوا، حيت تابعين السرعة وتابعين ما عندناش الوقت؟ بالنسبة للشباب المغربي ما بقاش كيبغي داكشي gras، ولاو كيبغيو داكشي خفيف، des pâtes، شي حاجة اللي غياكلها وغيتحرك facilement. ما عرفت، انا كنهضر على زعما à mes propos، زعما l'entourage ديالي، les cousines الصغارين ما بقاوش كيبغيو ياكلوا الرفيسه، كسكسو، شي حاجة كيقول لك ثقيله، شي حاجة فيها التخمه، الا كلاها ما يقدرش يدير une activité من موراها. علاش justement، علاش؟ ما عرفتش. حاولي دابا مثلا حنا نهضروا على هاد les cousines ديالك اللي مازالين صغار وعندهم هاد الفكرة ديال كما قلتي. وقيل المناعة ديالهم ماشي بحال ديالنا، والمناعة ديالنا مثلا ماشي بحال ديال جدودنا. جدودنا تبارك الله كانوا كياكلوا كل شيء وكانوا كيديروا بزاف ديال les tâches اكثر منا. داكشي غادي تيتبدل ال morphologie ديال بنادم، je crois، مع الوقت هذا وكتبدل. انت فاش كنتي صغيرة قد هاد les cousines ديالك، واش كنتي كتحسي، نقدر نقول له ضغط، كنتي كتحسي بواحد الضغط ديال خصني نتعلم نطيب في العائله؟ مع les cousins، مع les cousines، واش كان عندك هاد الفكرة ديال انا خصني نتعلم نطيب باش فاش نكبر نكون تنعرف نطيب؟ ما كانش داك الضغط. حنايا les cousines كنا مع بعضياتنا كنتحداو بعضياتنا شكون اللي كتعرف تصايب هذاك ال plat اكثر من الاخرى. يعني كانت واحد المفخره لينا باش كتشوف شي وحده في les cousines ديالك زعما كتعرف تصايب الخبز، كدير واحد ال gâteau fait maison، كدير واحد la tâche، c'est une fierté. كتفليكسي عليكم انا صوبت مسمن. انا صايبت مسمن، انا حادقه، انا ديال الدار. Tu penses que مازال هذا النوع ديال ال flex حنا نسميوه، واش مازال كاين هذا entre les cousines، انا عرفتي شنو صاوبت هادي، قديت هادي، ولا باقيين ستوريات؟ ما بقاش شحال هادي ما بقاش. لا، ما كنظنش بلي بقى. لا، ما تبدلات الوقت. نقدروا نقولوا باللي دخلنا في ال mode de vie ديالنا حنا كمغاربه تكوموندي الماكلة في انترنت. دخلنا حتى في المسمان و les gâteaux ديال الدار وحتى الخبز ديال الرفيسه، المسمن ديال الرفيسه حتى هو كيتخاد à emporter، يعني حتى شي واحد ما بقى كيدير شي حاجة في الدار. انت شنو كتفضلي زعما في اطار شخصي، شنو كتفضلي، ال fast food ولا كتفضلي تعطي الكانا لشي plat في الدار كيما بغا يكون مغربي على حقه وطريقه؟ شنو اللي تفضلي؟ انا بالنسبة لي كنعشق الطبخ، يعني فاش كتقول لي كسكسو ولا الرفيسه، قبل ما ناكلها كيعجبني نطيبها وهي كطيب وانا كنتشهى فيها، ça me donne plus d'appétit. فهمت. d'appétit عليها. وباش نختموا هذا الحوار حيت شيق جدا وكاين بزاف ما يتقال وغنطولوا في هذا l'épisode، غنسولك اخر سؤال. بالنسبة لك شنو هو المستقبل ديال la cuisine marocaine في واحد العالم اللي فيه ال fast food غادي تيديفلوبا وهاد التطبيقات ديال livraison ديال الماكلة غاديين، داك la concurrence كتزيد تقلص الوقت ديال باش توصل لك الماكلة حتى لعندك، شنو كيبان لك المستقبل ديال la cuisine marocaine؟ كيبان ليا المستقبل ديال la cuisine marocaine باللي غادي تولي plus raffinée، on va garder هذيك la touche marocaine ولكن غادي نطوروا منها اللي غتخلينا نحببوا داك الشباب اللي ما كياكلوهاش غيوليو ياكلوا. دابا مثلا شاب مغربي غيشوف كسكسو bien présenté. المظهر تيلعب حتى هو دور. المظهر. تناكلو بعينينا. يعني مثلا شاب مغربي غادي يشوف كسكسو في الدار يقدر ما ياكلوش، ما يتشهاش، ولكن فاش يشوفو في resto bien présenté ب les fourchettes وداكشي مقاد متيول، ça donne envie. متفق معك. donc انا صراحة باقي عندي واحد السؤال اخير. دابا انت الا جينا نهضروا في اطار عام، شنو هو الطبق المغربي بامتياز اللي مثلا un étranger ما تعرفش المغرب كنتي تقول له ها حنا ها la cuisine marocaine، شنو غيكون هذا الطبق؟ كسكس. كسكس marocain. كسكس marocain، on est connu بكسكسو، رفيسه، باستيلا. يعني اي واحد غيطيبها ما غاديش يطيبها بحال المغاربه. وانا بصفتي مغربية نقدر ناكل كسكسو اليوم وناكلو 2 jours par semaine وما غاديش نطلع لي في راسي. حنا كنحماقوا على الماكلة ديالنا. donc فهمتي علاش ناقشنا هذا الموضوع هذا، حيت حنا كنبغيو داك الاكل المغربي ولكن كنشوفوه بلي غادي وكي كي ماشي تينقرض ولكن تيقلال، surtout في الديور، surtout كيما كان شحال هادي. كيما قلت لك الحوار كان جد شيق معك. شكرا، شكرا بزاف. كنشكرك. على الاستضافه. avec plaisir. كنشكرك مرة واحدة اخرى، وتا الناس اللي خداو الوقت باش سمعوا لينا حتى لدابا، شكرا على التتبع ديالكم. bien sûr، عجبتكم الفكرة بارطاجيوها، ما تنساوش تابوناو وحاولوا تخليو لينا aussi الاقتراحات ولا عندكم الاراء في les commentaires. à voix haute، شكرا والى اللقاء. à voix haute. Flip, flop. Make it good. À voix haute. ناقشوا à voix haute، ذاكروا à voix haute. ما فيها باس.